السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين خوتي؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى خوتي تكونوا بخير وعلى خير بكامل الصحة والعافية. المهم حنايا دابا ان شاء الله غنشدوها ال cascade ان شاء الله. كما كتشوفوا حنا في منطقة بني خلف. شوفوا شوفوا الدار هادي، شحال الناس اللي ساكنين هنا غرقوا، شو الماء كاع دار بهم، ما عندهمش منين يخرج. واو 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 دار، يا سلام على الاجواء. حنا دابا غنمشيو حتى لحدا اقامه الاندلس، نقل لكم الاجواء كيف دايرة تما. كاين الشتا بدات كتصب. هنا دابا حنا خصنا ندوزو نقطعو للجهة الاخرى، كي غنديرو ندوزو. الارض عامرة غيس. خصنا نقطعو من هنايا. خصنا نجيو حتى لهنايا. كاع الدنيا عمرات. يا سلام على اجواء منطقة بني خلف. شو الخضوره، شو الخضوره تبارك الله. بو الخضوره راه إقامة فضالة. غنمشيو حتى لتماكين، من بعد غنمشيو للأندلس، من بعد غنمشيو لل cascade، غنشوفو الأجواء كيف دايرة تماكين. شوف على واحد الطاية ديال الماء تبارك الله، الشتا شحال صبات هاد العام هذا إن شاء الله، اللهم بارك. هادو إقامة فضالة. إقامة فضالة جداد راه باقي ما تسكنوش كاملين، باقي كيبنيو فيهم، باقيين هذوك خاويين. المهم حنا شادين الطريق دابا. شوف تبارك الله الطبيعة كي دايرة. غنشدو الطريق ان شاء الله نزل إقامة الأندلس. إقامة الأندلس غنطلعو على كاسكاد. فضالة، إقامة فضالة. هم باقي نقيين. الصراحة زوينة الإقامة فضالة، كلهم نقيين. يا سلام، وباقي ما تسكنوش. صراحة سكن واعر هنايا. كاينين هادو ديال منزل فضالة جايين حداه هنا، حدا إقامات واعرين هنا قرابين الأندلس ما شاء الله. ديطاج واعر هاي الدنيا. الناس هاد اللي يسكن هنا دايرين تقريبا 25 مليون هذوك إقامات الأندلس، إقامات يا ربي منزل فضالة. هادو هنا راه البارطمات هنا ما شاء الله. هادي مدرسة هادي. ابتدائي تبارك الله. حنا دابا غندخلوا للاندلس، شقق الاندلس هما هادو اللي كاينين قدامنا، واحد الثانوية. هاد البلاصة، هاد المكان سميتو المنزه، منزه في ضاله. راه جايين قرب شقق الاندلس تقريبا. راه زوين هاد البلاصة هادي، نقية. هادو اللي قدامي دابا شقق الاندلس. دابا هاد المساحة هادي كاملة غتعمر دابا الديور. اللي قدام راه كاسكاد. اي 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 شو الدنيا كي غرقات. واه تبارك الله، شو البلاصة كي ولات غارقة. شوف تبارك الله، شوفوا تبارك الله الدنيا كي ولات بالماء. ما شاء الله، اللهم بارك. ترى المغرب كامل غرق. شكي ولات عامرة الماء، الشجرة غرقت. اجواء واعرة هكاك هادشي وتبارك الله. دابا كاسكاد اخوتي، مازال غنشدو الطريق ان شاء الله، نوريكم كاع الاجواء كيف دايرة. شوفوا هنا كيفاش الواد ولا عامرة، هاد البلاصة ولات عامرة. شي مولف الواد كاع ما كيعمر بحال هكذايا هنا تبارك الله. شوفوا تبارك الله، شوفوا الواد، شوفوا تبارك الله هنا قرب كاسكاد. شاء الله، اللهم بارك. صراحة عمرات الدنيا. ما شاء الله. تبارك الله. شوف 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 أطنان ديال البلاصة اللي كانوا غيبنيو فيها القنطرة. ما شاء الله، الله يبارك. يا سلام. شو دوك البلاصة اللي كنجري فيها كيولات عمرات معاه. بلاصة كنت كنجري فيها كانت ما فاش تطلق الواد كلشي عمر. ما شاء الله، اللهم بارك. خوتي حنا دابا في هاد الغابة ديال كاسكات. عرفتي شحال ديال شنيوله هنايا؟ شحال ديال شنيوله، ترى شنيوله محيحه. البلاصة هادي خطيرة. شوف شحال ديال الربيع، هذا اوغاد. يا سلام الاجواء. ترى رجلي دخلت كاملة لتحت. شتات لي شنيوله قتلتني. شوف تبارك الله. جو واعر هنا. الارض كلها ولات كلها مغيصه. ترى كنحط رجلي كتهبط. تبارك الله. اجواء كبيرة. يا سلام يا سلام. ولكن راه مزيان جات معايا هاد الصباط هذا، ها هو نفعني. رجلي هبطات في الماء دخلات، ولكن الحمد لله غاديين معايا. شوف الارض كي ولات لي مغيصه. يا سلام. الطبيعة واعرة هنا. المهم هانتوما معنا في la vidéo غنوريكم كاسكات كامل كي ولا. شوف غيوصات في الارض ولات مغيصه. دابا تحط رجلك هنا وتهبط. غندير واحد التجربة. هانتوما شوفوا الارض كي ولات. هانت. الارض شبعانه ما هنايا. وشنيوله شنيوله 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 بزاف. الماء دار طرقان، دار وديان. شوف اي بلاصة كيهبط منها الماء، كيدير طريق ويمشي. الخضوره الخضوره تبارك الله، شحال من عام شحال من عام، راه اعوام اعوام سنين ما كانش هاد الخير ديال الامطار. شوفوا تبارك الله الربيع قداش ولا هنا. حنا بغيناش ندوزو من الطريق الفوقانيه وندخلو من الباب. الا دخلتي من الباب كاين تما كاين الغيث بزاف. جينا اختصرنا الطريق من هنايا. من هنا بعدا على الاقل ما كاينش الغيوصات، كاين بعدا الربيع. شي كون دزنا من هنا من الفوق بلاصة عامرة غيث. هاد البلايص هادو اللي قليو مع الصباط يكون كرابوات ورش الطريق. ترى قتلتني شنيوله هنا، جمعات فيا عضه. الشي بدات كتصب، ما عنديش فين نطرق. الشي بدات كتصب، تبارك الله. شوف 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 شوف، واو على منظر كي داير هنا. تشوفوا هاد البلاصة معمره معمره بحال هاد الماء بحال هكا. شوف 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 ديكور كي داير هنا، يا سلام.